جبت لكم تشكيلة من موديلات الأميرات، بيجامات شتوية للنساء 3 pièces و 2 pièces، ودائما الجودة العالية. ما تنساوش تدعموني في القناة وتشتركوا معايا ب like واشتراك فضلا وليس امرا. كما كتشوفوا عندنا هذا الموديل مبرا لوكس 3 pièces، دائما اللون ديال ال peignoir هو اللون ديال السروال مع الدونتيل اللي عندنا في التريكو اولا ال body، ودائما body اللون ديالو موحد ابيض، وكيختلفوا فقط غير في الدونتيل اللي كاين في ال body على حساب اللون ديال ال peignoir والسروال. كما كتشوفوا دائما جودة عالية والاتقان والدقة في الخدمة ديال هذا الموديل. فيه لوينات زوينة، وتيجي انيق في اللبسة لجميع فئات الاعمار. peignoir كيجي حد الركبة مع سروال ماشي collant، وال body كيعطيه داك الدونتيل واحد الجمالية على حساب اللون ديال بيجاما. كما كتشوفوا عندنا لوينات رائعة، والدونتيل اللي كاين في ال peignoir منبت بالعقيق، و les tailles L و M و XL و double XL، والثمن كيبقى في المتناول 160 درهم. موديلات ما كاينينش في السوق، حصريا. اللي بغى شي حاجة مرحبا بالجملة وبالتقسيط. غادي نخلي لكم الرقم ديالي الهاتف اولا مجموعة الواتساب، اللي بغى شي حاجة يتواصل معايا مرحبا. كما قلت لكم هاد الموديلات اللي غادي تشاهدوا معايا ما كيتواجدوش في السوق. كاين النساء اللي كيبغيو يتميزوا بواحد الموديل غير لنفسهم، ما كيكونش عند الجميع. اكيد غادي تلقاوها عندي ان شاء الله. شي حاجة مقطنه. وبالنسبة لهذا الموديل مبرة اوسلوند مهبره وغليظه deux pièces، هانتوما كتشوفوا الجودة والاتقان في الخدمة، ودائما جوده عالية. شي حاجة top الصراحة. الناس اللي كيبغيو غير deux pièces على شكل كتجي بحال شكل كيطمه، شي حاجة واعرة مجموعة في اليدين وفي الرجلين، وكتجي الخدمة على شكل سبولات في المبرة ديالها. كما كتشوفوا اللوينات كيحمقوا ما شاء الله، وانيقه. وبالنسبة للثمن 85 درهم، يعني هوتة البنات. هاد الموديلات مستحيل تلقاوهم بهاد الثمن، واصلا ما كاينينش ما رايجينش في السوق. بالنسبة les tailles M و L و XL double XL. وعندنا هاد الموديل مبرة بالطرزه، شي حاجة top، مبرة لوكس بجوده عالية، petit carré، غليظة ومهبرة. والثمن 85 درهم. solde الهبال البنات، يعني هاد الموديلات مستحيل تلقاوهم بهاد الاثمنه. موديل الاميرات، بيجاما جابادور، شي حاجة top والثوب مبرة. يا سلام، الشكيلات ديالها رائعة، deux pièces، فيها الدونتيل منبت بالحجر، والجودة دائما عالية. فيها les tailles L و XL و double XL، والثمن 110 دراهم. فقط عند الرواق الملكي موديل 3 pièces مبرة محفرة بالعقيق والدونتيل، شي حاجة top البنات. موديل ملكي والثمن 185 درهم، 185 درهم، يعني ثمن خيالي، أثمنة خيالية. والطايات M L XL double XL، شي حاجة ملكية البنات، ما متوفراش في اي بلاصة، فقط عند الرواق الملكي. peignoir طويل فايت الركبة ونفس اللون في 3 pièces، في السروال وفي ال body وفي ال peignoir. لوينات كتحمق، واثمنه ديال الهبال. solde البنات، اللي بغى شي حاجة مرحبا. بالنسبة لهذا الموديل deux pièces مبرة اوزلاند، مهبر ومقطن، شي حاجة top، والثمن 85 درهم. solde ديال الهبال، شي حاجة مزيانه والجودة دائما عالية كما العادة. deux pièces والطرزه والطايات M L XL double XL. اللي بغى شي حاجة مرحبا. كما قلت لكم الثمن 85 درهم. اللوينات كتحمق. والى فيديو قادم ان شاء الله، ما تنساونيش من الدعم ديال.